पर भी खामोश हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا اللهم زد فزد. تفضلي قارئ محمود شهاد جمهور مصر. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
فزد إن في هذا لبلاغا إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. الله أكبر. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في ذلك لبلاغا إن فيها وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي नारे तकबीर, शान कुरान, अज़मत कुरान, कारी कुरान, नारे तकबीर। ما شاء الله.
فهل أنتم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء اللهم زد وزد. اللهم زده. ما شاء الله. رحمكم الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
صدق